إذا السلام عليكم. دونك في هاد الفيديو غنحاول نشوفو واحد لا بارتي اللي مهمة بزاف. كنلقاوها بزاف في الموديل ديال الدوسي دو فابريكاسيون و لا غام ديزوناج. دونك بوغ لا رياليزاسيون ديال واحد لا غام ديزوناج بيان بوغ دوسي دو فابريكاسيون خصني واحد لا بارتي اللي خصها ضروري تكون اللي هي ليزوستاتيزم. دونك نشوفو شنو كنعنيو بهاد ليزوستاتيزم، شنو المفهوم ديال ليزوستاتيزم ايتترا. Donc, le mouvement d'un solide dans l'espace peut se décrire suivant la combinaison de trois translations et de trois rotations par rapport à une base orthogonale. هنا بغا يقولنا بأن واحد الجسم كنعرفو بأن كيكون عنده ستة ديال لي موفمون، يعني يقدر يكون عنده ثلاثة لي روتاسيون و ثلاثة لي ترانسلاسيون، يعني ثلاثة الحركات ديال يعني يقدر يدور على ثلاثة لي زاكس، ويقدر تكون عنده واحد الموفمون ديال الازاحه ديال الترانسلاسيون على ثلاثه لي زاكس. هاد لي سي موفمون قال لك كيتسموا لي سي دوغري دو ليبرتي دو سوليد. مفهوم؟ دونك بور immobiliser un solide dans l'espace il suffit de supprimer 6 degrés de liberté باش يعني ما يبقاش هذاك الجسم يتحرك يتيموبيليزا. اش خاصني ندير؟ خاصني نسوبريمي نمسح هاد لي 6 degrés de liberté. Donc, fabrication mécanique, en fabrication, l'isostatisme, c'est l'étude de la suppression des degrés de liberté d'un solide. يعني في fabrication mécanique, l'isostatisme شنو هو الدراسة ديال كيفاش نقدر نمسح ولا نسيبريمي هاد لي degrés de liberté ديال هاد الجسم. مفهوم؟ Donc, il ne faut pas confondre la mise en position. كاين عندي الميز اون بوزيسيون الميب، وكاين عندي الماب يعني الماتيان اون بوزيسيون. يعني هنا الميز اون بوزيسيون مكيكونش عندي السيراج، في حين الماتيان لا بياس اون بوزيسيون هنا كيكون عندي السيراج. كاين فرق بيناتهم، دونك من بعد راه نشوفو شنو هو هذا الفرق. Donc pour supprimer le degré de liberté, il suffit d'utiliser une ou bien plusieurs liaisons qui s'opposent au mouvement. باش نقدر نسيبريمي هاد لي دوغري دو ليبرتي غنحتاج بيان سور دي ليزون ميكانيك اللي غنشوفوهم من بعد باش يسيبريميو ليا هاد لي دوغري دو ليبرتي. دونك كخلاصه شنو هو ليزوستاتيزم؟ الدراسه ديالو هو الدراسه ديال كيفاش نقدر نسيبريمي هاد لي 6 دوغري دو ليبرتي اللي هما ثلاثه لي روتاسيون و ثلاثه لي ترانسلاسيون باش نيموبيليزي الهدف ديالو شنو هو ايموبيليزي واحد السوليد. مفهوم؟ دونك هنا كنشوفو ريبريزونطاسيون هنا ديال هاد هنا كنلاحظو هادو اللي بالزرق هما لي روتاسيون، يعني عندو ثلاثة ار اكس ار ايكغيك ار زد، واللي بالحمر هما لي ترانسلاسيون يعني تي اكس تي ايكغيك تي زد. مفهوم؟ دونك هنا خدينا مثلا هاد لو بلان اكس ايكغيك زد. دونك شوفو واحد ديفينيسيون. Donc, chaque contact est représenté par un vecteur. يعني كل contact ولا كل appui كنمثلوه بحال واحد الفيكتور بحال هكا. نورمال عمودية perpendiculaire à la surface considérée. مثلا نبغي نخدم على هاد لا سيرفاس، هاد هو الريفيرونسيال، هادي هي لا سيرفاس. دونك كندير مثلا واحد لابوي اللي غيكون عمودي على هاد لا سيرفاس. On l'appelle normal de repérage. نقدرو كنسميوه normal de repérage. هذا هو لو سيمبول دو باز، وهذا سيمبول بروجتي اللي بحال نقولوا هذه في دو فاس. وهنا الا شفت مثلا من لا غوش في دو غوش غيبان ليا هو غيبان ليا على شكل متجهه ولا فلاش، غيبان بحال واحد الدائره وفيها هاد لي هاشيور هادو بحال هكا. مفهوم؟ شوفوا شنو هما لي برينسيبال ريغل دانستالاسيون باش نقدر نانستالي هاد لي زابوي ديالي. Donc les normales de repérage sont installées du côté libre de la matière, directement sur la surface du référentiel, éventuellement sur une ligne de rappel en cas de manque de place. هنا قال لك خصني نانستاليهم في الكوتي ليبر في البلاصه اللي غتكون ليبر من لا ماتيير، ما نديرش واحد لونكومبرومون ايتترا. دونك خص تكون عندي ليسباس ليبر، او بيان بعد ما نقدر ندير واحد لين دو رابيل الا كان عندي مشكل في البلاصه بحال هنايا. شو
هنا يعني باش من لاصقش هاد الفلاش ندير بحال هكا. اشنو دارو هما؟ دارو واحد، خرجوا واحد اللين دغابيل، هو هذا، هاد الخطيط هذا الرقيق، ودارو هنا هاد لابوي. مفهوم؟ هنا يلفو ايفيتي هاد الغوبريزونطاسيون لاصقهم بحال هكا، هادي حدا هادي. دونك هادي هي اللي صحيحة، يعني كنخلي واحد ليسباس، مكنأونكومبريش، يعني بحال نقولو مكنزاحمهمش مع بعضياتهم. éloigner au maximum meilleure stabilité، هادي اللي هضرنا عليها دابا. sur le vue ou leur position facilite leur compréhension. مفهوم؟ يعني كيكونوا باينين باش تقدر يسهلوا عليا في الفهم. affecté d'un indice numérique de 1 à 6، وضروري خصهم يكونوا يعني افيكتي ليهم واحد الرقم من 1 حتى 6 بحال هاد الشكل. دونك واحد هنا مثلا، جوج، 3، هادي في في دو باز ولا سامبول دو باز ولا في دو فاس، وهنا راه الفي دو غوش كيبانوا لي على هاد الشكل. ضروري كنعطيهم الارقام ديالهم. هنا عندنا واحد الغوما قال لك لا ريبريزونطاسيون abrégée qui précise strictement le nombre de degrés de liberté supprimés n'est pas conseillé. انا مثلا شي واحد بحال هنايا، هاد الابوي بلون غنشوفو من بعد كيحيد لنا لي دوغري دو ليبرتي. كاين اللي غيجي مثلا هنا ويدير فلاش ويدير 3، يقول بان هذا راه غيحيد ليا 3 لي دوغري دو ليبرتي. هادي قال لك ني با كونساي، ما خصنيش نديرها. دونك فو ايفيتي هاد القضيه هادي. دونك هنا كنا قلنا هضرنا على ليزون، هاد لابارتي قبل ما نهضروا على ليزون شرحنا هاد لي زابوي حيت مهمين كيفاش نانستاليهم ايتترا. كاين سوا غيبانوا لي على شكل فلاش، سوا غيبانوا على شكل دائره وفيها لي هاشيو. ندوزو دابا لي ليزون. دونك لي ليزون اللي غنحتاجهم هادو، كاين دي ليزون اللي غنابليكيهم بالنسبه لي بياس بريزماتيك، وكاين دي ليزون اللي ابليكابل بور لي بياس سيلندريك. دونك هنا مثلا نبداو الا كانت عندي سيرفاس بلان. هنا كنخدم مثلا هنا بدو ليزون، سوا غنخدم بليزون ابوي بلون، سوا غنخدم بليزون لينيير ريكتيلين. دونك الا كنت غنخدم بابوي بلون، لابوي بلون كيحيد 3 دوغري د ليبرتي، في حين لينيير انولير ريكتيلين كتحيد 2. هنا لاحظوا معايا، هنا حنا خدامين على هاد لو بلون اكس ايغريك زد، يعني اكس ايغريك وزد بحال زد جي عندنا هنا. مفهوم؟ يعني زد بحال هاد الشكل خارج عندنا. دونك هنا هاد كنعرفوا بان الابوي بلون قال لك كيحيد ليا 2 ديال لي روتاسيون وكيحيد ترانسلاسيون. دونك الا خدمت هنا بحال اش غنقول مثلا 2 غتحيد ليا مثلا 2 غتحيد ليا الترانسلاسيون. انا نديرها هنا مثلا، ها هي 2 غتكون حيت بيربونديكولير على ما زد، غتحيد ليا الترانسلاسيون على زد. في حين الا حطيت 3 هنا غيحيد ليا الغوطاسيون مثلا على ايغريك 3. ها حيت ما يخليهاش الدور، انا غندير هاد الفلاش ما يخليهاش الدور مثلا على ايغريك. في حين الواحد غيبلوكي على اكس، هاهي ما يخليهاش الدور مثلا على اكس. فوالا دونك الواحد مثلا حيد ليا ار اكس، 2 حيد ليا تي زد، و3 حيد ليا ار ايغريك. مفهوم؟ دونك ابوي بلون ديما هاد كيحيد 2 يعني كونفونسيون. يعني هاد الابوي بلون اللي هي واحد الليزون اللي كتحيد ليا 2 روتاسيون و 1 ترانسلاسيون. مفهوم؟ لينيير ريكتيلين كتحيد ليا روتاسيون وحده و ترانسلاسيون، يعني مختلفه على يعني وكنمثل غير 2 ديال لي زابوي، ما فيهاش 3 لي زابوي. تو سامبلومون بحال هنا مثلا خدام على اكس ايغريك زد، هو اللي ديما جاي عندي، قلنا اكس ايغريك زد. هادي اللي غادا مع ايغريك مثلا 4 بويسك غادا ديريكت مع ايغريك غتحيد ليا تي ايغريك. دونك 4 غتحيد ليا تي ايغريك. 5 غيبلوكي الغوطاسيون على زد. فوالا دونك انا حيدت دابا تي ايغريك وحيدت ار زد، غيبقاو ليا هادو هما اللي غنشوف مثلا دوطخ ليزون باش نقدر نحيدهم. دونك هنا حنا هضرنا بالنسبه للسيرفاس بلان. ابوي بلون كيحيد 3 دوغري د ليبرتي، 2 ديال لي روتاسيون et une translation.
لينيير ريكتيلين كتحيد جوج ديال لي دوغري دو ليبرتي روتاسيون اي ترانسلاسيون. دونك توجور بالنسبه لي سيرفاس بلان هنا كاين عندي واحد ليزون لي سامبل اللي كتحيد دوغري واحد اللي هي كنسميوها البونكتويال كتحيد دوغري واحد اللي هي ترانسلاسيون. بحال هنا مثلا 6 بويسك حطيتها باراليل مع اكس غادا مع اكس دونك كتحيد ليا تي اكس. كون حطيت 6 مثلا هنا غتكون باراليل مع إكغيك غنقول بأنها غتحيد ليا تي إكغيك. كون حطيتها مثلا هنا يعني غادا مع زد غنقول بأنها غتحيد تي زد ولكن ما غتحيدش حتى شي روتاسيون. هادي الدور ديالها أنها كتحيد ترانسلاسيون وحدة بونكتويل. مفهوم؟ دونك هنا شنو شفنا؟ لاحظنا بأن بالنسبة للحالة ديال لي سيرفاس بلان كاينين 3 ليزون وهما اللي كنخدم بهم. ابوي بلان كيحيد ليا جوج ديال لي روتاسيون اي اون ترانسلاسيون. لينيير ريكتيلين كتحيد ترانسلاسيون اي اون روتاسيون والبونكتويال كيحيد ترانسلاسيون وحده. كنلاحظ الا جمعتهم غيحيدوا لي 6 لي دوغري د ليبرتي واصلا هادو هما 3 لي ليزون اللي كنخدم بهم باش مثلا الا كانت عندي واحد بياسه بريزماتيك اون بياس بريزماتيك بغيت ندير نطبق عليها ليزوستاتيزم كنخدم بهاد لي 3 ليزون ابوي بلان لينيير ريكتيلين اي لو بونكتويال. دوزو دابا بالنسبه الحالة ديال إلا كانت عندي مثلا بياسة سيلندريك. هنا كيكون عندي جوج الحالات سوا غنخدم بيفو غليسون سوا لينيير انولير. مفهوم؟ بيفو غليسون باغ ديفينيسيون كيحيد 4 ديال لي دوغري د ليبرتي. بيفو غليسون كيحيد 4 اللي هما جوج ديال لي ترانسلاسيون وجوج ديال لي روتاسيون وجوج ديال لي ترانسلاسيون. مفهوم؟ هما هادو مثلا بيفو غليسون كنخدم به الا كانت عندي بياسه دو تيب اكس يعني بياسه طويله الديامتر صغير والطول كبير. لاحظوا معايا بحال هنايا هنا مثلا اكس ولا زد اكس ايكغيك انا بدلت مثلا لو بلان هذا اكس زد و ايكغيك هو هذا اللي جاي عندي مثلا. اش كنلاحظ مثلا 3 غادا مع اكس باراليل مع اكس غتحيد ليا مثلا تي اكس. هنا غنجي نكتب 3 لو انت عارف 3 شنو حيدات. الواحد غادي باراليل مع إيكغيك دونك غيحيد ليا تي إيكغيك. إغ إكس لاحظوا معايا الربعة غتبلوكي الغوطاسيون على اش من أكس هذا اللي جاي عندي شنو هو إيكغيك. دونك الربعة غنعرف بأنها غتحيد ليا إيكغيك والجوج غتحيد ليا الغوطاسيون على إكس. فوالا حيت هي جوج غوطاسيون على إكس. نعاودو هنا باش تبان لينا هي مثلا ها هو اكس هو هذا دونك فاش غندير هنا الجوج هنا غنبلوكي هاد الغوطاسيون هاد لا غوطاسيون. فهم هذا هو اكس دونك الا درت الجوج غتبلوكا لي الغوطاسيون على اكس. فوالا دونك هادو هو البيفو. في حين لينيير انولير لي تري سامبل. دونك لينيير انولير كيحيد واحدة اللي غادا تكون بحال هنايا 5 غادا باراليل مع اكس دونك غتحيد ليا الخمسة غتحيد ليا تي اكس. مفهوم؟ والربعة اشنو غتحيد غادا حتى هي باراليل مع إيكغيك غتحيد ليا تي إيكغيك. مفهوم؟ الربعة غادا مع إيكغيك غتحيد هنا هادي مكتحيد ليا حتى شي غوطاسيون كتحيد غير دي ترانسلاسيون. مفهوم؟ دونك لينيير انولير كتحيد جوج ديال لي ترانسلاسيون على جوج ديال لي زاكس. بحال هنا في هاد الحالة اللي عندي حيدت ليا تي إكس وحيدت ليا تي إيكغيك. مفهوم؟ في حين بيفو غليسون حيت بويسك البياس غتولي عندي طويلة نقدر نزيد هاد كتحيد ليا حتى الغوطاسيون على جوج ديال لي زاكس. دونك نحاولو نشوفو بعض القواعد ولا لي ريغل ديال ليزوستاتيزم. دونك قالك on cherche à placer la liaison qui supprime le plus grand nombre de degrés de liberté sur la plus grande surface. دونك نشوف لا سيرفاس كبيرة
اللي غادي تحيد ليا لو ماكسيموم دو دوغري دو ليبرتي، هي اللي كنابليكي ليها ليزون اللي غتحيد ليا لو ماكسيموم دو دوغري دو ليبرتي. لي دوغري دو ليبرتي نو سون سوبريمي كون سول فوا. يعني حيدت مثلا واحد دوغري دو ليبرتي، مثلا حيدت تي اكس وحيدت تي ايكغيك و ار اكس، صافي حيدتو مرة، ما يمكنش غنبقى تاني نعاود ليزون اخرى غتعاود تحيد ليا تاني تي اكس ولا ايكغيك. مفهوم؟ يعني دوغري دو ليبرتي كيتحيد سوبريم كون سول فوا. on ne peut pas mettre en place un isostatisme. ومثلا ما نقدرش نخدم مثلا بحال هنا 3 ليزون ابوي بلون. علاش؟ اللي كتحيد ليا 9 لي دوغري د ليبرتي، في حين انا خصني مثلا نحيد غير 6 لي دوغري د ليبرتي. مفهوم؟ دونك نبداو هنا مثلا نشوفوا الحاله ديال لي بياس دو ريفولوسيون، كيفاش نقدروا نديروا ليزوستاتيزم بالنسبه للبياس دو ريفولوسيون. دونك كنعرفوا بان لي بياس دو ريفولوسيون كيكونوا كيتميزوا بلو ديامتر وباللونغور، يعني عندهم واحد لو ديامتر وعندهم واحد لا لونغور. Donc, on ne peut pas supprimer le degré de liberté correspond à la rotation sur l'axe de révolution. Donc, ما نقدرش نسيبريمي مثلا عندي واحد لا بياس كدور على لاكس اكس، دونك هذيك ار اكس ما نقدرش نسيبريميه، دونك غيبقاو ليا 5 لي دوغري دو ليبرتي اللي خصني نحيد. ماشي بحال لي بياس بريزماتيك، لي بياس بريزماتيك خصني نسيبريمي كاع لي دوغري دو ليبرتي. هادي بالنسبه لي بياس سيلندريك، هذاك لاكس دو روتاسيون ما كنقدروش نسيبريميهم. مفهوم؟ دونك قالك il y a deux cas de figure pour les pièces de type rondelle ou les types de type axe. مفهوم؟ نبداو مثلا بالسونطراج كور اللي هما اللي كنطبقوا بالنسبه لي بياس دو تيب رونديل. هنا كيكون عندي الديامتر كبر من 1.5/4 مثلا، 1.5 فوا ال. دونك لي زوستاتيزم اي دو سونطراج كور كنسميوه السونطراج كور. هنا لا سيرفاس الامبورطونت هي هذه، هي الكبيره، هذه هي لا سيرفاس الكبيره، دونك غنطبق عليها الابوي بلون. مفهوم؟ كنعرفوا بان الابوي بلون كيحيد ليا جوج ديال لي روتاسيون اون ترانسلاسيون، يعني كيبقاو خاصيني جوج ديال لي ترانسلاسيون باش نسيبريمي 5 اللي هما هادو. هادي شنو هي؟ هادي هي لا ليزون لينيير انولير. ليزون لينيير انولير كتحيد جوج ديال لي دوغري د ليبرتي، يعني جوج ديال لي ترانسلاسيون. في التوتال انا حيدت 5 لي دوغري د ليبرتي. مفهوم؟ دونك الا كانت عندي بياس دو تيب رونديل يعني الطول صغير والديامتر كبير، راه كندير هاد ليزوستاتيزم هذا. كيف ما كانت لا فورم ديالو، لاحظوا معايا كما بدلت لا فورم كنخلي نفس لو برينسيپ. هنا ندوز الى كان عندي مثلا النوع الثاني بياس دو تيب اكس، اش كندير؟ لاحظوا معايا هنا كنخدم بيان سور بالبيفو غليسون، هو هذا 4 ديال لي بيفو غليسون كيحيد لي جوج ديال لي ترانسلاسيون و جوج ديال لي روتاسيون. كتبقى لي ترانسلاسيون وحده كنحيدها بليزون بونكشيال. مفهوم؟ يعني هنا بالسونطراج كور الطول كيكون كبر من الديامتر وما خصوش يديباسي مثلا يكون اصغر من 10 فوا لو ديامتر. Les isostatismes du type centrage long. La surface la plus importante est la surface cylindrique. Donc, pour éliminer le maximum de degrés de liberté, on lui associe une liaison pivot. Fond. Donc, كتبقى لينا واحد كنحيدوها بليزون بونكشيال. او بالنسبه لي بياس بريزماتيك راه قلنا غادي نخدمو بلي 3 ليزون، يعني نخدم بليزون ابوي بلون على واحد لا سيرفاس، غنخدم بليزون لينيير ريكتيلين على سيرفاس اخرى. مفهوم؟ قلنا غنخدم بليزون ابوي بلون هي الاولى، من بعد غنخدم بليزون لينيير ريكتيلين، وفي الاخير غنخدم بليزون بونكشيال. دونك نشوفو في الديسان هنا، ها هي بحال هاد الشكل مثلا. دونك هنا كنشوف لا سيرفاس الكبيره هي الاولى هي هادي، مثلا هنا خدمت بالابوي بلون. مفهوم؟ جيت هلا سيرفاس اخرى، هنا خدمت مثلا بلينيير ريكتيلين، هذه لينيير ريكتيلين، والسيرفاس الاخرى نخدم مثلا هنا بالبونكتيال. هنا حيدت 3، هنا حيدت 2، هنا حيدت 1، في التوتال حيدت 6 ديال لي دوغري د ليبرتي. دونك هنا عندنا واحد ليكزارسيس، اش كنلاحظوا في هاد ليكزارسيس.
دونك هنا عندي واحد لا بيس بريزماتيك، انا كنعرف بانها اون بيس بريزماتيك، وعندي واحد لاكوت. هاد لاكوت راه مهم، هاد السي اف من بعد غنطرقو نشرحو هاد السي اف اش كتعني، كود دو فابريكاسيون. دونك لاحظ كنلاحظ من هنا لهنا كاينه عندي واحد لاكوت، يعني هنا كيفرض عليا بان ضروري عليا في هاد لا سيرفاس خصني نابليكي واحد واحد ليزون هنايا. دونك هنا مثلا في هاد لا سيرفاس انايا درت آه الابوي بلون. تاني عندي هاد واحد السي اف اخرى اللي هي هادي، يعني من هاد لا سيرفاس لهنا، يعني تاني ضروري في هاد لا سيرفاس هادي خاصني ندير واحد ليزون اللي هي ليزون لينيير ريكتيلين، وكتبقى ليا هاد لا سيرفاس درت فيها البونكتويال. مفهوم؟ دونك هنا هاد اللي اون غرا، هاد هاد لا سيرفاس اون غرا هي لا سيرفاس ايزيني. مفهوم؟ يعني هنا من السيرفاس ايزيني لا سيرفاس، مثلا كون كانت عندي، كون كانوا قالبين ليا مثلا لاكورد سي اف جاياني من هنا لهنا، عوض ما يديروها هنا كاتب لي السي اف هنا في هذا الاتجاه بحال هكا. فهم؟ اشنو هي، شنو الديفيرونس اللي غندير؟ هاد الواحد وجوج ثلاثة ما يبقاوش الفوق، خصني نطبقهم هنا. فهم؟ هاد السي اف هي اللي كتحدد ليا، يعني خصني هاد هنا انا راه كاين مشكل في هاد البوانتور، ماشي مشكل. دونك هنا عندي قلنا مثلا الواحد والجوج والثلاثة خصهم يكونوا في هاد لا سيرفاس. كون كانت عندي قلت لكم سي اف، ما عنديش هنا مثلا، عندي من هاد لا سيرفاس لهاد لا سيرفاس. لاحظتوا الفرق؟ وهنا راه كنبقى ندير الاسقاط على لي في ديالي. مثلا هنايا هادي مثلا الا خديت هادي هي في دو فاس، هادي في دو غوش، هادي في دو دوسو، وهنا كندير الاسقاطات ديالي. وهنا راه نشوف مثلا هنا الاحمر راه قلنا هي الابوي بلون، بالزرق هي لينيير ريكتيلين، واللي بالخضر راه هي البونكتيال. مفهوم؟ دونك كنعرفوا بان الواحد جوج ثلاثة غتحيد ليها جوج ديال لي روتاسيون هما هادو، حيدت لي مثلا ار اكس و ار ايكغيك. مفهوم؟ غتحيد لي لا روتاسيون على اكس والروتاسيون على ايكغيك، وحده غتحيد لي تي زد. مفهوم؟ والربعة والخمسة، وحده غتحيد بيان سور حيت غادا مع اكس غتحيد لي تي اكس، والاخرى راها غتحيد لي الروتاسيون على زد. مفهوم؟ وبيان سور ستة كتحيد ليا بويسك غادا مع إيكغيك، راه غتحيد ليا تي إيكغيك، هي اللي درنا هنا. مفهوم؟ هذا مثال ديال كيفاش نقدر نابليكي لي زوستاتيز بالنسبة لي بياس بريزماتيك. دونك نفس الشيء هنا، لاحظوا معايا هنا عندي ثاني سي اف، جوج ديال لي سي اف من هنا لهنا. هنا بويسك هادي غينيور ما كنقدرش نابليكي ديما لي زوستاتيز، ما كنابليكيش على لا سيرفاس ايزيني، ديما كيكون في السيرفاس نون ايزيني. مفهوم؟ دونك لاحظوا معايا من هنا لهنا، دونك هنا، وعندي ثاني جوج، عندي ثلاثة لي سي اف، عندي هادي وعندي هادي وعندي هادي. دونك لاحظوا معايا الفرق دابا هنا من هنا لهنا، من من هاد النقطة لهاد النقطة عندي هاد السي اف. دونك هنا خصني ضروري قلنا نطبقو واحد ليزوستاتيزم اللي درناه حتى هو هنا الابوي بلون. ومن هاد النقطة لهاد النقطة تاني خصني هنا ضروري هاد لا سيرفاس ندير فيها واحد الليزون اللي هي لينيير ريكتيلين، وبيان سور كتبقى لي هادي راه طبقت فيها البونكتويال. نفس الطريقة مثلا الواحد جوج ثلاثة غتحيد لي تي زد ار اكس على حساب هاد لو بلون اللي خدامين عليه حنا، اكس زد ايكغيك. هاد لو بلون اللي خداو راه الواحد والجوج والثلاثة غيحيدو تي زد ار اكس ار ايكغيك، و تي اكس نقدروا كاع حنا مثلا نعطيهم ارقام، بحال مثلا الواحد غادا مع زد، دونك غتحيد ليا تي زد. ها هي ندير الواحد جوج، دونك هنا جوج غادا من لهيه، دونك جوج غتحيد ليا الروتاسيون على اكس مثلا. فوالا، حيت هي اللي من لهيه.
3 غتحيد لي الغوطاسيون على إيكغيك. فوالا. دونك ندوز دابا الربعة. الربعة غادا مع إكس، دونك غتحيد لي تي إكس. والخمسة غتحيد لي الغوطاسيون على زد. ها هي. بقات لي 6 غتحيد لي تي إيكغيك. دونك أنا وليت عارف كل أبوي شنو لي دوغري د ليبرتي اللي حيد. دوزو ميتنون دابا بالنسبة لي بياس سيلندريك. هنا عندي الحالة ديال لاحظوا معايا السونتراج لون، يعني بياس دو تيب اكس. لاحظوا معايا إلا خدمنا على هاد الفيو هادي، دونك الواحد والجوج والثلاثة والربعة هما اللي هضرنا عليهم اللي قلنا ليزون بيفو غليسون. وهنا هاد السي اف بويسك منطلقة من هنا وغادا لهاد لا سيرفاس، دونك هنا ضروري خصني في هاد لا سيرفاس بلان نطبق هاد الليزون اللي هي بيان سور البونكتيوال. مفهوم؟ دونك هادي راه سامبل هاد ليكزومبل. بياسة عندي طويلة، دونك خدمت الواحد والجوج والثلاثة والربعة اللي هما بيفو، وهادي راها البونكتيوال. قلنا كيحيدو جوج ديال لي غوطاسيون وجوج ديال لي ترونسلاسيون. شوفوا ليكزومبل ديال إلا كانت عندي دو تيب غونديل. دونك بحال هنا لاحظوا معايا سي اف من هنا لهنا. هاد السي اف ماشي كنحطها غير اعتباطيا، هادي اللي قلت لكم دابا. دونك السي اف هادي السيرفاس ايزوني غادا لينا، دونك هاد لا سيرفاس هادي ضروري خصني نحط فيها واحد لابوي. هي اللي درنا هنا، طبقنا عليها هاد الابوي بلون. ها هو الواحد والجوج والثلاثة. وهنا بويسك بياسة الطول ديالها صغير، هنا غنخدم بالليزون لينيير ريكتيلين اللي كتحيد ليا لينيير انولير اللي كتحيد ليا جوج ديال لي ترونسلاسيون. بحال هنا غتحيد ليا، الا خديت هاد لو بلون غتحيد ليا خمسة غيحيد تي إيكغيك، خمسة غيحيد تي إيكغيك، والربعة غيحيد تي إكس. فوالا. و لي زوطخ بيان سور ميمكنش ليا نحيد إغ زد، الغوطاسيون على زد ميمكنش نحيدها، داكشي علاش هنا خليناها خاوية. مفهوم؟ وبحال هنا تاني الغوطاسيون على زد ميمكنش ليا نحيدها، هنا لي بياس سيلندريك مكنقدرش نحيد ليهم الغوطاسيون على لاكس ديالهم. مفهوم؟ دونك هنا حاولنا نهضروا شويه على هاد ليزوستاتيزم. بالنسبه لهاد ثلاثه الحالات كانت عندي بياسه بريزماتيك، بياسه سيلندريك دو تيب اكس، و بياسه سيلندريك دو تيب كونديل.